السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي. اليوم راح نديرو مع بعض ان لاير كيك تام بيبي. هنا لو بسكوي نبداو فيه. عندنا 6 بيض، عندنا كاس ونص حليب، نص كاس فايت بصباع تاع زيت، عندنا كاس سكر، عندنا مورف كبيره تاع كاكاو بني ومورف كبيره تاع كاكاو الاسود، نخلطو بيناتهم. عندنا شويه مكسرات، هذه كيما تحبوا اختياريه، تقدروا تستغناو عليه. عندنا مورف كبيره تاع لافاني، عندنا 2 باكيات لا لوفور، قرصه ملح، و4 كيسان كبار تاع فرينه. يعني هاد القيس تاع الكيسان اللي راني عبرت بهم. الحاجه الاولى اللي نديروها، نوجدوا لو مول تاعنا، نديروا له شويه زبده ونديروا له الفرينه بهذه الطريقه. يعني تستعملوا الفرينه اللي راح نخدموا بها، مش راح ندو منها بزاف، ونفضوه مليح من هذيك الفرينه. دوك نجوزو في تحضير العجينه. عجينه كيما مولفين، كي اللي راح ديري موسكوتشو. ديجا هاد لاباط تاع موسكوتشو عادي. نديرو البيض والسكر والقرصه تاع الملح واللافاني، نطلعوهم هكذا بالباتور. نديرو الزيت، نزيدو نضربو شويه، ومن بعد نديرو الحليب، نزيدو نضربو شويه، ومن بعد نبداو نديروه في الفرينه. من بات عاديه ما فيها حتى تكنيك. نديرو لا لوفور ونديرو نكملوها بالكاكاو. لاير كيك لازم البسكويت تاعو يكون شويه شاد روحو، ما نقدوش نخدموه بلا جينواز سينو يطيح. كي نكملو الديكوراسيون كامل الدوب كامل هذيك لا جينواز، باسكو راح يكون ثقيل. ومن بعد هنا هاد لاباط تاعنا راني درت انايا الكميه اون دوبل. نقسموا العجينه على زوج. الا عندكم دو مول قسموهم ديريكت. انا عندي غير المول هذا بهذا القياس تاع 25 سنتيمتر، 25 سنتيم. نديروا هذوك المكسرات من الفوق، نديروه في الفرن على درجه حراره متوسطه، نخلوه حتى يطيب، ومن بعد نشوفوا بالكوردون ولا الى طاب، ومن بعد نخلوه يبرد كاريمون يبرد باش نقدروا نقسموه. ما تقسموش البسكوي وهو سخون. دوكا نوجدوا لو سيرو باش نشربوا شويه هاد لو بسكوي. عندنا مغرف ونص تاع كاكاو ومغرف ونص تاع سكر كلاص اللي كنت خلطتهم، ونديروهم في 300 مليلتر تاع ماء دافي ولا كاس كبير. فوالا، ونحركوهم مليح. راح نديرو هاد السيرو يعطي بنه للبسكوي، بنه الشوكولا. هكذايا نخلطوه مليح مليح. لازم يكون الماء دافي سينو الكاكاو ما يذوبش. هكذا بهذه الطريقه نحطوه بجيه، ومن بعد نجيبو لا كريم او بور اللي كنت خدمناها مع بعض. نحط لكم الرابط في صندوق الوصف. هاي كانت في الفريجيدار، لازم تخرجوها من قبل شويه، تحركوها مليح وتنحوا شويه باش نكوفريو لو غاتو هكذايا. والشوكولا هذيك فوغي بالاوريو، راح تزيد بنا لا كريم او بور ديالنا، ومن بعد نزيدو نضربوها بالباتور باش فريمون تولي كريميه اكثر. بعد ما وجدنا هاد الزوج لو سيرو ولا كريم او بور، نجيبو لو سيبور هذاك روتاتيف اللي يدور، ونديرو عليه هذيك لا بلاك هذيك اللي كنت شريتها تباع غير ب10000 مليحه لي بسكوي كامل. ونبداو نشربو بالعقل بالعقل هذاك لو بسكوي، ماشي يتشرب حتى يولي متختخ، لا لا، تشربوه غير شويه شويه. ونبداو نديرو في لا كريم او بور تاعنا، نديرو طبقه رقيقه باش ما يجيش البسكوي تاعنا شارجي بلا كريم او بور، يجي ثقيل. من بعد نديرو طبقه رقيقه، ونبداو نديرو طبقه فوق طبقه تاع البسكوي ونشربوه. هذه دوكا الطبقه الاخرى نشربوها من الداخل، ومن بعد نحوها ونقلبوها. على بالكم بلي القاعده هي اللي تولي من الفوق، هذه معروفه قاعده، باسكو شوفي هي اللي تجي مبلاطيه.
فوالا نسقمو بيان البسكوي تاعنا، ولا ديك شويه اللي نحيناها تاع لا كروموبور نكوفريو بها البسكوي. وكاش ديفو كاش طبقه مدنيه شويه راح لا كروموبور هي اللي تسقم لنا كامل لي ديفو. تسقموه بيان بلا سباتول، تخدموها بيان هكذايا. ديروا طبقه رقيقه ما تكتروش كيما راكم تشوفوا. هاد السيبور روتاتيف ولا غير يساعد بزاف بزاف. انا راني شاريه غير من هادوك تاع 60,000 فريمون مليح. دوكا نجيبو كاس كبير تاع لا شونتي مع كاس كبير تاع حليب. هذه معروفه، ما حبيتش ندير لكم كيفاش باش ما نطولش عليكم لا فيديو. ونبداو نكوفريو في الغاتو تاعنا بلا شونتي. هذه لا فينيسيون باش تكون عندنا اون بيل فينيسيون تاع هاد لو غاتو. نخدموها مليح. زيدي تجيبي هذيك لا كوبات، هذه مليحه تساعد، وتبداي تساوي فيه غير بالعقل. يعني ما اللي تكون مبتدئه تبع هاد الخطوات ولا غير تصيب روحها. راني بسطتها القدر المستطاع. علاش قلت لكم هاد لو سيبور روتاتيف يساعد. شوفي بعد ما كملنا لا فينيسيون نديروها في الفريجيدير تبات ليله كامله. هنا واش درت؟ نهار اللي راح نديه المولاتو هاد لو بسكوي درتو كادو. نجيبو شوكولا بلون ونديروه شويه بالبلو باسكو سي ان غارسون هاد المزيود. ونبداو نديرو في هاد الدميعات تاع الشوكولا. شوفوا كيفاش نديرو. ديري قبل هكا طبقه، وبعد تبداي تسيحي في هذوك القطرات، توقفي المغرف وتبداي تسيحي بالعقل. روحي غير بالعقل برك. على بهذه الطريقه، طريقه سهله وبسيطه. فوالا شوفوا كيفاش نوقف المغرف ونبدا نسيح غير بالعقل هذوك الدميعات وما يطيحوا. مع اللي البسكوي راهو بارد بايت في الفريجيدار صافي تمتم ينشفوا. والملون هذاك الازرق روحوا معاه غير بالعقل باسكو كونسونطري بزاف. لازم تشروه سبيسيال شوكولا، سينو شوكولا بلون تتخسر. بعد ما كملنا هذيك لا شونتي اللي قعدت منا نحو منها شويه ونلونوها بالبلو. هنايا باش نديروها في لابوش. نجيبو هذيك لا دوي دونتلي اللي تكون مسنه هكذايا. واش ندير؟ نجيب هذاك لا شونتي اللي لونتها بالازرق، وكلي توسخي لابوش لداخل. ديري هكايا خط هكذايا، معليش عشوائي ماشي شرط يكون مستقيم. ومن بعد نديرو عليها لا شونتي هذيك البيضه. شوفوا كيفاش راح يكون. ومن بعد لي غوزاس تاعنا يجو شابين، يجو بالديغرادي بالبلو، بلو اي بلون، راح تعطي منظر جميل للبسكوي. شوفوا كيفاش نديرو دي غوزاس. مع الاول نديروها كلي علامه زائد هكا متقابلين باش لي غوزاس تاعنا يجو متساويين. ومن بعد نبدا ندير. شوفوا هذاك البلو كيفاش يجي ديغرادي مع البلون، يجي شباب بزاف. نديروا لي غوزاس هادو كامل توت اوتور. وهذاك الفيد اللي قعد لنا نديروا فيه نجمات. هذه حاجه سهله وتخرج شابه بزاف. دوكا بور لا ديكوراسيون جبت انايا واحد المول تاع اللي فيه لي بيبي، وباش نديرو بالشوكولا بلون نجيب شوكولا بيضاء ندوبها ونحي منها شويه نلونها بالبلو. شوفوا هاد لي بيبي فيهم عندهم اون كوش، سي دي بيبي ادورابل، انا عجبوني بزاف. الاول لا كوش تاعهم بالبلو، ولا كانت طفله ديروا بالغوز. لولهم بالبانسو باش تدخلي مليح. شوفوا كيفاش جاو تدخلي مليح في هذوك لي بتي ديتاي. البانسو لازم يكون رقيق. ومن بعد تبداي تعمري فيهم بالشوكولا بلون. انا درت دي بيبي بلون اي دي بيبي نوار، شغل كحالش.
هنا لا ديكوراسيون تاعنا هكايا شويه عفايس دي بونبون دي غاتو. شوفوا شريت عندي هادو التيجان خدمتهم لي بنتي ولا غير اشغال يدويه. عندي هادي شوكولا، عندي لو بسكوي هذا فوغي بالشوكولا، عندي شويه فيرميسيل، هادوما لي ميدايون هادوما حاجه هكذايا. ولي بيبي شفتوهم كيفاش خرجوا شابين. دوك حنايا البسكوي هذا تاعنا نديروا له لا فينيسيون من تحت، نديروا له شويه فيرميسيل ملتي كولور، ودوكا نبداو نديكوريو في اللاير كيك تاعنا. لاير كيك فوالا. دوكا الديكوراسيون كل وحده كيفاش. انا جاتني هاد الفكره ودوك نكمل ونوريها لكم. شوفوا كيفاش جات فريمون شابه و بريزونطابل. هادوك لي بتي بيبي درت لهم دي كاب كيك ودرتهم فوق لي كاب كيك شغل ان لي. هذه هي شوفوا كيفاش دا فكره شابه وعجبتهم كي ديتو في يدي فريمون جا بريزونطابل. وانتوما واش عندكم هاد لي ديكوراسيون من الفوق كل وحده كيفاش. انا هادوما اللي عجبوني. وهنايا من قلب الحدث، هنايا من القهوه اللي حضرت لها فريمون جازت روعه. ونقولوا مبروك على المزيود يتربى في عزهم ان شاء الله. نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو، ما تنسونيش تفعيل الجرس واشتراك. والسلام.